أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا وإن يردك بخير فلا راد لفضله وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور
فمن اتقي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما
وهو خير فمن بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم
إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. سبحان الله. حياك الله يا شيخ. الله الله ما شاء الله. حياك الله. بارك فيك. الله. واستغفروا إنه كان توابا. صدق الله العظيم.